انت وصغير كنت تحب اسمك؟ انت شو اسمك بالعائلة؟ توتو. كانوا على طول شيء كثير ثقيل بستحي اقوله. بحكم انه انا زلمة هيك لائق يعني. ميمي؟ تيلي. تيلي؟ تيلي. تيري؟ تيلي. توتو دودو تيلي. انا بعد شوي سوسو. بس يا محلى انتم اساميكم. بس صوفا، صوفا بتفتح؟ بعيطوا لي الريسة. pardon الريسة؟ تصير هيك اخر شيء. احلى جلسة مع طوني بارود. ضياع. 3 9:30 المساء على LBC International.